I fight to you like to kiss you American. انا حمق شي لا والله تتعاود لنا كي درتيها مصطفى جيتي يو نو ذا فيرست تايم انا كنت في دبي كنت كنتريني بالخيل وكنت كنمشي لواحد الكلوب بريفي كنتريني فيه الصوار الدراري الصوار في الليل في العشيه واحد ميريكانيه جابت لي ولادها تنتريني بهم راجعها كان كولونيل بيلوت في الامارات واو قالت لي كتعجبني قلت لها ثاني كتعجبيني بدينا تنخرجوا قالت لي قلت لها واش مزوجه قالت لي سيبريتد الانجليزيه كانت ضعيفه هي تتقرقب قالت لي سيبريتد سحبني ديفورس يا ولد الله ما بقيت نخرج معاها عام وانا كان جابت لي طوموبيل في عيد ميلادي كادو صاحبي هوندا دوك دو بورت سيفيك جابت لي كادو هو شنو هي كانت كدير استيشن هادشي تاع الجميل في ابو ظبي مشى للصالون عندها ديالها ولقى التصاور ديالي بالعود البوليس هو يعيط للكوماندار قال له وحدي مشي مع مراتي قال له ما يكون هي مصطفى مغربي عندي في هذا المركز حتى واحد مغربي عيط الكوماندار قال لي الحمار في الحمار هو بوك اول كلمه قال لي الحمار تمشي مع مرت الراجل قلت له الحمار هو بوك وقلت له كان الراجل ما تخليهاش عام ما تيجيش لان كان مجوج هو اماراتيه ومسامح في الميريكانيه يا جا عندي خويا كان خدام في المخابرات في البوليس تاعو قال لي راه عندك ثلاث ايام يا خويا غيقتلوك يا غيمشي للحبس 10 سنين انا تخرج من الطاع مشيت للسفاره الامريكان جيت غادي له باسبور عندي الكونت وداك الشيء تمشي الباسبور اللي داي معايا ولا كارت البوليس قال لي اش دير في خدمتك انا وي كنحضر في السفاره في الليل لان صحاب العوده من ديك ليكيتاسيون كانوا نروح حضر السفارات في الليل قال لي او يو هاد ذوز بيبل ويز هورس اي دونت يامي تو مي كم باك ات 4 كلاك جيت يور باسبور لا هضره انا جوج لا هو القالو او ما يمكنش او واحد قرب بالعظيم يا خويا الرضا ديال الوالدين وريتو لا كارت البوليس والله كنت من يسجل هاد البارتي هادي عرفتي بزاف سا باسبور لا كارت ناسيونال شديتي فيزا ديال ميريكا صافي لا كارت ماشي لا كارت ناسيونال ديالنا لا كارت البوليس اللي كان عندي لا كارت بحال البادج مشيت كو ديال الخدمه اللي كندير قال لي جي في الربعه تاخذ الباسبور جيت عند خوتنا المغاربه في القهوه كان واحد خينا مسكين يا ربي ذكرو بخير وعلى خير كان سميتو يوسف تنقول له زطازن قدم شي 20 مره ودري واع قاري ما قبلوش قال جيت حطيتها في القهوه قلت لهم ها هي واش تمنظر كحل هما راه مشيتي ديريكت لميريكان ولا مشيتي للمغرب وعاد قلعتي لا انا من دبي جيتني مشيت لايطاليا تلاقيت مع مارين الدار في ايطاليا باش هذاك اخر وداع تلاقيت مع جوج خوتي هبطوا تسالمنا لي زيتازيوني هبط شهرين جوج في ميريكا هذا رضا الوالدين شهرين جوج شي قاوريه ها جوج شي قاوريه قاوريه هو ضروري اش تجوج لهم غير انا ما تعرفش المغربيه انا هو كان من الايام الاعداديه ما كنتش مغربيه ولا عربي شي عندي واحد بالسيده تنهضر معاها هنا والله عزيزه عليا بزاف وان الامور شويه ما تنعرفش نهضر معاها ما صح ما تعرفش اش نقول ما كيدبش عليا شحال عندك من ولد العربيه وكيفاش الرومانسيه بالعربيه وداك الشيء هذا نسيتو انا كنت من الامارات تنقول باغي هي القاوريه وسالينه انا شوف اللي قد عاشي دعوتي تخرج فيك تقول الوالد الله يرحمه وهي ابن سيدنا عيسى ما عندي بان ندير بسيدنا محمد ابن سيدنا محمد وما يعطيوك العصا كل قطاوه ابني سيدي دابا تنطور ربي شي ابن سيدنا محمد الله يرحمه دابا بحال النضول هذا الشيء راه عندي ما يتقال تنهضر شنو طرا لك مع بنت سيدنا عيسى بنت سيدنا عيسى تزوجنا باش نقول لك قال لك بعدا باش تزوج بها راه ما تدخلكش الراس كان وجد ثلاثه د العيالات وحده فرمليه وهذه كانت تقرا في لافاك وكاينه وحده كانت كدير هذا الشيء تاع التنس كدير اونترينر فنان المراه قلت لي غتزوج بها هي مراتي جيت عند مراتي هي اللي كانت فقيره فيهم ماشي من ناحيه العائله لاباس اليوم قلت لها تزوجي بيا ولا نتفارقوا انا وياك بدات تتبكي قالت لي مشات قالتها الوالده قال لها والله وتزوجي بي ما انت بنت ما احنا والديك انتم عاين بعض نوضكم الحرب المزيان
قبضت هذا تلاقي خاسر الدماغ تقول كي مصطفى وفريت ما كاين الهضره على جوج الهضره على جوج هادشي في التسعينات مصطفى ها هادشي في التسعينات اه التسعينات وصينا بان نصح نصيحه المغاربه كلهم اللي كيسمعوا لك اللي ما عنده بغا اوراق وباغي يدير الوراق ما تجلسش في مدينه كبيره سير لبتي باطلان سير البنات عروبيه كتشوف اللون غير كتحماق عليك كتبان ديفيرون على البشر اللي عندها في الحومه عزيز على اللوين المغربي اه وكتهضر تضحك ونشط ونطيب لها وخرجها ورضى حبيبتك انت كيفاش كنتي تبان تما انت هو الكحل تما انا هو عزيزي كنت في تاون كامل اللي كنت ساكن فيها الوحيد ما كاينش شي عزيزي تيدور ما كاينش شي عربي تيدور والحين انت تقول يو يا دوت هيم يا يا الى هذه قول لي قول لي اخي مصطفى شحال دوزتي معاه المره الاولى المره الاولى دوزت معاه اش نقول لك 3 سنين وكنا متفارقين في عامين 3 سنين طالقنا قال لك واحد خونا كنا خليتيه ينعس مهد لا خصنا نمسحوا المغاربه ديالنا مزيان